سورة الكافرون مكية. سورة الكافرون مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد لا أعبد ما تعبدون ما تعبدون ولا أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد عابدون ما أعبد ما أعبد ما أعبد ولا أنا ولا أنا عابد ما عابد ما عبدتم عبدتم ولا أنتم ولا أنتم عابدون عابدون ما أعبد ما أعبد لكم دينكم لكم دينكم ولي دين. ولي